اليوم بان ليا ديال كنت واحد بنت صيفطات لي ميساج قالت لي مايا ça fait 6 ans que je suis en couple et on a arrêté et je ne sais pas quoi faire. Je suis à Paris, je suis seule et je sais que c'est très très dur. وماشي غير هي واخا ما تكونيش seule عندك الفاميلا là c'est très très dur de passer de finir واحد la relation et de passer à autre chose. ديري في بالك اولا خاصك ان بلان داكسيون ورقه وستيلو. اول حاجه غتكتبي علاش تفارقتي مع هاد السيد tout ce qui ne te plaît. تاني حاجه faites du sport, faites de la marche, danse, غني واخا حلقك خايب. خاص un plan d'action selon ce que tu aimes faire. واخا tu n'as aucune envie de faire شي حاجه دابا جبري راسك انك ديرها. Pas tout ce qui t'énervait, tout ce qui a fait que vous avez arrêté. Tu écris ça sur واحد le grand papier. لصقيه في الكولوار اللي كدوزي منه 20 مره في النهار. خليه حداك، خاصو يبقى قدام عينك باش تبقاي مثبته. Et surtout عرفوا pour passer à autre chose il faut du temps. البنات كتفارقوا اليوم مع شي واحد باغا تنسيه في سيمانه ما غيتنساش لك في سيمانه وما غيتنساش لك في 6 شهور، وكاين اللي كيبقى لونطون رو خاطرو الا ما جاش في بلاصتو شي حد اخر وحب واحد اخر، وكاين اللي كيوقع لها مشكل كبير هي عارفه راسها ما بغاتوش ما بقاتش كتحملو اي il n'y a plus d'amour ومني كيبان لها مع شي وحده اخرى كتمرض. داكشي علاش écrire les raisons pour lesquelles tu t'es séparé de ce mec aussi pour les mecs تقدروا ديروا لا ميم تكنيك كيخليك مثبته وعارفه راسك اش كديري. moi aussi j'ai vécu ça quand mon ex-mari s'est remarié. واحد الوقت بقى فيا الحال il suffisait انني كتبت علاش ça n'allait pas. كتبت tout ce qui ne m'arrangeait pas وتكالميت. donnez-vous du temps. ما تبقاوش تزربوا مزروبه باغا تنسي مزروبه باغا ديري، كل حاجه كتاخذ وقتها. يلا كنت كندوي نقول لكم بلاتي نفرغ فمي. صباح الخير لي زامي، كي صبحتو كي نعستو؟ دابا عاد تعبرت واخا ما كنبغيش نتعبر بزاف، ولكن لو فو هاد لا بيريود حيد 2 كيلو و ça me motive encore plus. غير la motivation يعني j'ai mes limites. Je n'ai pas envie de me priver ou je n'ai pas envie d'avoir envie de manger quelque chose ou là, de me faire plaisir du chocolat ou نحرم راسي منه. Donc 1 heure de sport au minimum parce que des fois كنبقى 30 minutes de plus في الكارديو. c'est l'école de massage كيعاون بزاف. لا الكارنيتين اللي هضرت لكم عليها كتاخذ لو غرام لو كور وكتعود ترجعو طاقه باش كندير سبور من بعد باش كنقضي غرضاتي لا جورني. je prends comme je vous avais montré hier le collagène ضروري بزاف لو كور ديالنا. اش كندير عاوتاني والسمطاس اللي ندير الكريشه باش تجمع. ايوا رانا جو سوي دونك صبروا معايا غير واحد شويه نشوف مع المغازان اللي خديت من عنده هادشي كامل s'ils peuvent faire un code promo comme ça vous pouvez profiter des choses اللي خديت انا هاد يومين هادي ولا حتى لعندي ماكسيموم. حاجه واحده اخرى قبل وما كيتغيرش والراجل ما كيظنش بان elle va partir et elle finit par partir. وعجبتني بزاف. عرفتي بقيت حلل وناقش درت كونفيرونس انا وراسي من قبل وانا دايره كونفيرونس. شفت في لاباج ديال لابسي صاحبتي اللي عمراني قالت بان في هاد لي ريلاسيون ولا في العلاقات بين المراه والراجل سوفون المراه كيسحب لها بان الراجل غيتغير بيني وبين نفسي. والله الا سي فري لي في pourquoi vous attendez انك ملي tu te mets avec quelqu'un انه غيتبدل ولا حكا لامور اللي بيناتكم غيبدلوا ولا. البنات خاصك تكوني عارفه بان من الديبار راه هو هكاك الكاركتير ديالو الاسلوب ديالو الهيت ديالو بحال هكاك من هادي سنين، ماشي حيتاش كيبغيك وكاين الحب والقلوب كيتشايروا وليموسيون داكشي زوين كيفا شونجي وهو ماشي موتيفي بور شونجي وما حاسش بان هادوك الديفوات راه عائق في لا ريلاسيون ولا عائق بعدا هو في حياته. ديجا قلنا يوصل لك انت راه ديفوات وديري ليه عائق في حياته بلا ما نحللو شنو هما لي موديل دو ديفو اللي كاينين. ما يسحبش لك بان لامور افيك ان اوم غادي يتغير. لي زوم نو شونج با الا هو ما كانش عنده طموح في اون ايفولوشن ولا طموح في انه une meilleure version de lui-même. Il est ماشي هو motivé pour avancer pour arranger ترميم واحد يتراجع مع راسو يقول هذه ما خصنيش نبقى نديرها نقص من هاد البساله لا هذه يمكن جرحت. المهم
كتقول لك سيت اوم نو مو كونفيان با. هاد السيد هذا راه ماشي هو داكشي اللي بغيت وماشي داكشي اللي كنت كنقلب عليه وصف لي صحتي وفقصني وهنا فين الرجال ما كيصحاب لهمش بان الا ما شفتيهش داير il fait les efforts. الدريات ما تبقاوش تنتظروا لشي حاجه ما كايناش. الله يرضي عليكم. vous perdez du temps وكتفيقي واحد النهار كتلقى راسك دوزتي 10 سنين، كاين اللي دوزات 20 عام. السيده غتمشي ان جور il décide de partir. كتسمح في كلشي، كاين اللي يسمحوا في ولادهم. دونك ما تعفسوش بزاف الدراري باش ما كان. وكيبقاو انا جون كوني بوكو كيقول لك ما فهمتش، ما كانت خاصها حتى خير، كانت معايا بخير. خويا خويا راه النقير ما يمكنش تنقص منها، ما يمكنش تجرها لا مجات. عرفتوا المراه ملي كتقرر انها تمشي، القرار يقدر ياخذ حتى 10 سنين، ولكن الى دورات ظهرها عمرك لعبتي شفتها. ولا شتي فيغ لو با ما يمكنش طيح من قدام عائلتك، ما يمكنش تبقى غادي في الزنقه انت كتمشى وهي موراك مخليها اللور، ما يمكنش. بعدا هادي كنشوفها جو نو كومبرون با راجل غادي ومراه غادا موراه هو سابقها بمتر. بعدا هادي كنشوفها بزاف في الزنقه. ما يعاونهاش في الدراري، كتبقى تجمع واحد الصباح تشاو لاميغو. ناري هادشي. البنات كندير ستوري فيها داكشي ديال العلاقات. وحده يمكن في 200 اللي قالت لي لا انا راجلي تبدل، والشي الاخر كلشي تفارق. مي جانسيست على ان ليغور اي بارطاجي. ليغور اي بارطاجي بين لا نانا اللي كدير يديها في ايد واحد السيد كي نو لوي كونفيان با في بزاف ديال لي كريتير، وكنلوم اوسي لو ميك اللي بزاف يديروا دو فوس بروميس. ولا اريتي دو بروميتر شي حاجه واخا انت كيسحب لك راسك بانك غديرها، نو برومي ريان. ما توعدهاش بانك غتبدل وانت ما متاكدش، واخا انت في داك المومون باغي تبدل باغامور، مي نو ما تبقاوش توعدوا شي حاجه اللي 99% ما غتحققوهاش. صدويت صا الناس اللي رجعوا للسبور ديالهم، يا في لي سال دو سبور، يا اللي عنده شي ماشين في الدار، سيروا سولوا على لا سانتور الله يرضي عليكم. اللي كونيكتي ديريكتومون مع لو تابي ولا على لو ماتيريال كارديو اللي غادي تخدمي به، وكتعطيكم دقات القلب. ما معاهمش اللعب، راه بنات صغار ورجال صغار وما عندهم حتى شي مرضي وداروا دي كريز دي ماليز. دونك عبروا دقات القلب باش تبقاو غاديين في لو سبور ديالكم مزيان. Il y a sûrement des gens qui vont se dire لا راه كنحط يدي على لا سونط. بعض المرات الا كانت يدك فازقه كتقطر راه ما غاديش يكون لو شيفر اكزاكت. وبعض المرات كاين اللي كيدير دي موفمون بيديه حتى القلب كيدير اي سي ترو طار. دونك سا فو ليبر لي مان. كاينين انا بحال انا ما نقدرش نبقى حاطه يدي على لا سونط، خاصني نبقى ليبر نخدم حاجه اخرى بيديا ولا بور لا كورس. شنو كدير كتجري وتخلي يدك على لا سونط؟ سي با بوسيبل. خذوا لا سانتور بليز. خلاتها حواقه. Je l'ai mangé hier. ما خفتش منه باسكو في دو شوكولا à 90% والجديد دوزاج ما بين اللوز النوازيت لا نوا دو كوكو اكسيلون. هذا حتى هو. هذا سي دو غرانولا كتصوبوا اون كوبين ا موا بيديها. سي ان غرانولا اللي ما فيهش سكر، تري تري بون بور لا سونتي. فيه لي غرين بزاف، فيه لي سيريال. هذا فيه لي بيت غوجي. عندك هذا مالح كيجي فوق لي سرادي فوق لي سوب. هذا كان هنا منه البارح مالح للجديد وهذا نعرف تربيه دابا.